Télévision algérienne، اقراو: الجماهير الجزائرية تحتفي بهزيمة المخزن. Bravo la télévision algérienne، والله غير برافو. وسمحي لنا كنا غالطين، والله العظيم. احنا قاعدين نقولوا خاوة خاوة والمشكل سياسي وحنا شعوب بيناتنا ما كان والو. هكذاك افرح الشعب الجزائري، فرح. انا واحد من الناس في la Coupe d'Afrique، في la Coupe d'Arabe، درت فيديو قلت بلي حنا العرب تاع عرب شمال افريقيا خاوة خاوة وهذو خاوتنا، مع finalement ما كاين والو. هما اللي بداو، هما اللي خرجوها العيب. La télévision algérienne، voilà، حالة حالة. الله يجعل تسمحي لنا يا دولتنا. احنا كنا نقولوا المشكل سياسي، لا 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 لا، المشكل مش سياسي، مشكل عميق عميق. الله سمحي لنا يا دولتنا. لا حالة. لا. الله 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 الله. Voilà. ولا يسم كل خيل تاين حالتنا النظام من المخزن إلا يتشور ذا الخيام ظلمة.